بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان يا حنان، يا منان يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله، لا إله إلا أنت واحد الأحد، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسألك باسمك الأعز الأجل الأكرم، رب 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 يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان يا حنان، يا منان يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم،
يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسألك باسمك الأعز الأجل الأكرم رب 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 يا رب يا رب يا رب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسألك باسمك الأعز الأجل الأكرم رب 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 يا رب يا رب يا رب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.